بسم الله الرحمن الرحيم. هكلمكم النهاردة عن حاجة راجل أعمال أنا بحبه جدا محترم. هو الباشمهندس نجيب ساويرس. كل رجال الأعمال بتقدره لأن هو من الرموز الناجحة. وأنا يعني أنا مش عايزك تزعل مني، أنا بس بلوم عليك في نقطة. إن أنت كنت بتتكلم في أحد الحوارات أو صرحت إن الإمارات الأب الروحي لمصر، وصحيح الشيخ محمد بن زايد فوق دماغنا وشعب الإمارات فوق دماغنا، بس برضو انظر للتاريخ. أنا عايزك تنظر لها نظرة تاريخية. مصر بقالها كام سنة، ودولة الإمارات أختنا حبيبتنا دولة حديثة، فما ينفعش تقول الكلام ده. وأنا طبعا بتكلم الكلام ده تقديرا ليك، لأن أنت ليك معزة. يعني أنا يمكن ما قابلتكش كتير، بس أنت ليك معزة شخصية عندي يعني وعند كل رجال الأعمال بصفتك نموذج ناجح. بس في موضوع تاني لفت نظري، إن الطيار المصري محمد صبرا، المواطن المصري العظيم اللي هو كان متجه لطيارته عشان يقود طيارته ويرجع بيها لبلده مصر، وفي طريقه في الميناء الجوي لقى فيه اشتباك ما بين مواطن مصري ومعاه أمه ست عجوزة وواحد فرد أمن سعودي، برضو مع الاحترام للشعب السعودي كله، منفعل على المواطن المصري ورماله الباسبور بتاعه على الأرض، منعه نهره وكانت حجته فيه ان هو مش سامح له يكلمه بالطريقه دي، وطريقه ادارته لدخول الطياره او الانتظار اثناء دخول الطياره وكده، وبيستوعدوا ان هو مش هيسمح له بمغادره البلاد، وهيقدمه لمحاكمه او كده او لحساب عسير. فطبعا الكابتن وقف وطلب مراجعه الكاميرات، وكان محايد جدا، وطلب ان هو يتم التحقيق بشكل جدي، ويشوف لو مين المخطئ، ويقف جنب المواطن المصري لحد لما تاكد. شافوا الكاميرات، والسلطات السعوديه برضو سلطات الطيران السعودي في علاقات جيده جدا بينها وبين مصر. فيعني الموضوع ما كبرش، لكن هو وقف جنب الراجل، وده الملفت، لحد لما اطمن ان هو طلع هو وامه للطياره واصطحبهم لمصر الحمد لله. فده موقف مشرف لقائد الطياره وللمصري اللي بيعتز بكرامته وبيعتز بمصريته. ونشكر قائد الطياره جدا على الموقف النبيل دوت. ويعني حاجه جميله جدا ان احنا نشوف نماذج بتعتز بمصريتها بالشكل ده. شكرا.